انا ما غادي نطلب لا الملك محمد السادس لا شيخ تميم ولا حتى شي حاجه. راجل وغنموت راجل. مادام انني اخترت نعيش خارج بلادي وانني قادر على المسؤوليه. المهم الا غبرت خبر في راسك. الا كنت كتبغيني بصح وعزيز عليك شوف هذا الفيديو، partager اقصى عدد. انا vraiment vraiment كرهت العيشة اللي عايش فيها انا. بقيت بغيت لا فلوس، ما بقيت بغيت لا راتب كبير، ولا بغيت والو، حتى شي حاجة ما بغيتها. من بعد على المشاكل كلهم، ما عندي صحاب، ما عندي احباب، ما عندي حتى حاجة في حياتي. ما تنكميش، ما كنشربش، ما كندير حتى شي حاجة. اللهم لك الحمد وهذا من فضل ربي. ولكن اللي كيبغي لك الشر كيبغي لك الشر. المهم رسالتي واضحة، اي حاجة توقع ليا فماشي لخاطري. الا اختفيت سولوا فيا، سيروا السفارة، ديروا شي حاجة. هذه وصيتي. الا ما جاوبت حد ياخذوا لي تليفوني، عندي شي مشكل.